وخير نبي سكناها الروح كما أمي، لغة القرآن وخير نبي سكناها الروح كما أمي. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. طلبة المعهد، نحتفل اليوم بمناسبة اليوم العالمي للغة العربية. هذا العام قررنا أن نتكلم مع الطلبة من الصف الجديد على أمور مختلفة طبعا على حسب مؤهلاتهم. فنبدأ من شيخ عمر قلزار الذي يدرس في معهد وهو يتكلم عن معهده. فيا أخانا عمر قلزار، أين تتعلم اللغة العربية؟ أنا أدرس اللغة العربية في معهد اللغة العربية والدراسات الإسلامية. أين هذا المعهد؟ هذا المعهد واقع في سرينغر في ثورة. هذا المعهد شهير في البلد، يقصده الطلبة من أطراف البلد وأكنافها، يدرسون اللغة العربية ليفهموا القرآن والحديث الشريف والفقه الإسلامي. يدرس المعلمون بالجد والاجتهاد ويرفعون مستوى الطالب كل يوم. ما شاء الله، حياك الله. شكرا لتعريفك عن هذا المعهد. والآن أسأل نفس السؤال أو قريب منه من شيخ توقير، هو موجود معنا الآن. نعم. يا شيخ توقير، أين تدرس؟ ماذا تدرس؟ عرف لنا. حياك الله. أنا أدرس اللغة العربية لأنها أساس الدين، بها نفهم القرآن والسنة، وهي لغة مشاعرنا ومعارفنا، وهي لغة أهل، كما قال رسول صلى الله عليه وسلم: أحب العرب للثلاث، نبيكم عربي والقرآن عربي وديننا عربي، لغة أهل الجنة ولغة أهل الجنة عربي. نعم طبعا، حياك الله. ونحن نحب العربية أيضا. نعم، حياك الله. الآن ننتقل إلى الشيخ العزيز حبيبنا شيخ فهيم. صف لنا بيتك يا شيخ. حياك الله. أسكن في إلهي باغ، سرينغر، كشمير. بيتي واسع جدا. حياك الله. ما شاء الله. في بيتي بارك الله في بيتك. آمين. في بيتي 9 غرف، غرفة الجلوس وغرفة الطعام. فيه 3 غرف للنوم وقاءة كبيرة للضيوف، سبحان الله. وأيضا غرفة للصلاة. فيه مطبخان و3 حمامات. حياك الله. يوم الأمس أنا رأيت شيخ شعيب في السوق وهو كان يشتري بعض الأغراض، فأسأل وننتقل إليه وأسأله ماذا كان يفعل في السوق. شيخ شعيب، ماذا كنت تفعل في السوق يوم الأمس؟ درنت حكيبتي. فاشتريت جديد؟ درنت حكيبتي. حياك الله. درنت حكيبتي وظهرت فيها شقوق، فذهبت إلى السوق ودخلت مكتبة كبيرة واشتريت حكيبة كبيرة جميلة سوداء، واشتريت بعض الأدوات كتابة مثل القلم والممحات والمبرات والمسطرة وبعض الدفاتر. حياك الله. يعني اشتريت الحقيبة الجديدة يوم الأمس. والآن أنا أريد أن أسأل شيخين في صفنا، شيخ ساهل وشيخ عارش. أين شيخ عارش؟ ماذا يفعل في الصباح وماذا يفعل في الصباح؟ طيب، أولا نذهب إلى شيخ ساهل. ماذا هو يفعل في الصباح؟ بعد أن تستيقظ من النوم ماذا تفعل؟ نعم يا أستاذ، أنا أنهض من النوم صباحا مبكرا، أغسل الوجه، ألبس الملابس، أخرج من البيت إلى المسجد، أرجع بعد الصلاة إلى البيت، ثم أتناول الفطور وأشرب الشاي. وتشرب الشاي ثم تنام؟ لا يا أستاذ، بعد الصلاة ثم أرتدي زي المعهد وأذهب إلى المعهد، أجلس في الصف، أسمع شرح المعلم، أخرج من البيت ثم أذهب إلى الكلية. عادة جميلة ما شاء الله، أليس كذلك؟ بلى. حياك الله. والآن نسمع من شيخ عارش ماذا هو يفعل في صباحه.
أستيقظ من النوم صباحا مبكرا، أذهب إلى المسجد أصلي مع الإمام، أرجع إلى البيت آخذ الكتاب والحقيبة، ثم أذهب إلى البيت، أذهب إلى المعهد، أجلس بالصف بالأدب، أستمع درس. أنت تجلس بالأدب، أنا لا. أصدقه حياك الله. لا، أنا أذهب، أنا أنا تذهب أستمع للمعهد درس. تجلس بكل أدب ثم أستمع درس حتى انتهى الوقت، أرجع إلى البيت مسرور لأنني لغة القرآن الكريم. حياك الله، زادك الله فهما لهذه اللغة. حياك الله، هذا دعائي لك. ننتقل إلى الشيخ أرشد. كيف حالك يا أخانا الكبير؟ الحمد لله بخير. عرف لنا أسرتك، كم فردا في أسرتك وماذا يفعلون؟ هل هم يعملون أم متقاعدون؟ وماذا تفعل أنت؟ اليوم أنا أتحدث عن أسرتي. أسرتي كبيرة وسعيدة أيضا. أسرتي تحتوي على 10 أشخاص: جد وجدة، والد ووالدة، عم وعمة، أخ وأخت وابن عم. جدي كاز متقاعد، وجدتي معلمة متقاعدة، ووالدي رئيس المهندسين، ووالدتي طبيبة الأطفال، وأمي وعمتي يعملان في المصرف، وأخي وأختي وابن أمي طلابي في الجامعة الإسلامية. أما أنت؟ أنا تاجر ناشئ. ما شاء الله، أنت تاجر ناشئ. بارك الله في مالك وتجارتك. حياك الله. تأتي هذا إلى شيخ برهان. شيخ برهان، عادة أنت تذهب إلى كارجيل، أنت تعرف هذه المنطقة جيدا، أنت تعرف جيد، وعرف لنا هذا المنطقة. نحن أيضا نريد أن نسمع، أليس كذلك؟ بلى، ويقول بلى، أليس كذلك يا شيخ حيان؟ نعم. نعم يا أستاذ، بكل سرور. كارجيل مدينة من لداك، هي منطقة باردة جدا، هواء جاف، يسقط الثلج فيها أكثر فيها سنة، فتبقى شوارعها مغلقة شهورا. فكيف تدخلون؟ فلا نستطيع الدخول إليها ولا الخروج منها إلا بالطائرات. سبحان الله، ما شاء الله، هذا معلومة جديدة. سبحان الله، بارك الله. والآن إلى من ننتقل؟ إلى شيخ الذي اعتمر هذه السنة. شيخ طالب، أنت اعتمرت، عرف لنا عمرتك. نعم يا شيخ، في شهر مايو هذا العام أردت العمرة، فخرجت من البيت، وصلت إلى مطار، ركبت طائرة حتى وصلت إلى جدة، ومن هناك ركبت سيارة حتى وصلت بيت الحرام، طفت الكعبة وصليت ركعتين، وشربت ماء زمزم، وسعيت صفا المروة، وحلقت رأسي، هكذا أديت العمرة. ما شاء الله، أطل الله عمرتك. نعم، حياك الله. ويأتي لنا أيضا فرصة للعمرة. شكرا. أنت ذهبت إلى العمرة كيف؟ بالطائرة. الطائرة هذا من وسائل النقل. والآن ننتقل إلى الشيخ عيان، هو يعرف لنا كيف هو يأتي إلى المعهد. كيف أنت تأتي؟ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا وصلت إلى المعهد، أنا وصل المعهد بالسيارة الشخصية. السيارة الشخصية. أنت تحب، أنت ماذا تعرف عن الوسائل النقل أيضا؟ نحن نسافر، ننتقل من مكان إلى مكان آخر بوسائل النقل المختلفة، منها الطائرات والسيارات والباصات والدراجات والقطارات. كما نسافر بالمراكب التي تسير على الماء في البحار. تسير على الماء في البحار. سبحان الله. كيف؟ مثل البواقي والسفن، ولكن أسرعها وأروعها الطائرة. إلا أنه لا يستطيع الجميع السفر بالطائرة لأنه غالي جدا. ولكن الله يرزقنا السفر بالطائرة
إلى جدة حتى نذهب للعمرة والحج إن شاء الله. الآن ننتقل إلى الشيخ جاويد الذي هو يدرس الطب وأيضا يدرس اللغة، فما شعورك بهذه اللغة؟ السلام عليكم يا شيخ. وعليكم السلام. اللغة العربية لأنها أساس الدين، بها نفهم القرآن والسنة، وهي لغة المشاعرنا ومعرفنا، وهي لغة أهل الجنة، أو كما قال عليه الصلاة والسلام: أحب العرب الثلاثي، نبيكم عربي وقرآن عربي واللغة الأهل الجنة عربي. نعم، حياك الله. شكرا يا شيخ. نذهب إلى شيخنا شيخ الكبير المهندس الذي أصبح كالمهندس في كشمير، وهو يعرف كشمير، هو يعرف هندسة. نسمع منه النصائح البسيط، ماذا هو يريد أن يقول للكشميريين كالمهندس. حياك الله يا شيخ. السلام عليكم يا شيخ. مرتبط بمجال الهندسة أشارككم شعوري. المهندس يفتح آفاقا جديدة. ثانيا، الناس يبنون بيوتهم قوية ضد زلازل زون 5 زون 6. ثالثا وأخيرا، الحكومة تبني طرقا تحمي الأمطار، معناه فيضان. نعم. أنت أصبحت المهندس وأنت تعرف اللغة، وكيف شعورك باللغة العربية شخصية؟ فهمي للغة العربية يثير إعجابا على شخصيتي ويرفع قيمي، لأنه يساعدني على فهم القرآن والحديث. هو يساعدك على فهم القرآن، طبعا يعني إذا فهمت القرآن يرفع قيمك. سبحان الله. شكرا لزيادتك لمعلومتك الغالية. حياك الله يا شيخ. فهذا كان المكالمة مع الطلاب من الصف الجديد. هؤلاء فقط يدرسون هنا من 7 أشهر فقط، ليس وقت طويل، ولكن أنتم تلاحظون كم أنتم إن شاء الله ستصبحون في الفلك إن شاء الله، في الآفاق وفي الفلك في اللغة العربية، استعارة أنا أقوله إن شاء الله. هذا فقط البداية، وأتمنى لكم النجاح والعمق والفهم العميق في هذه اللغة، حتى يرفع الله قيمكم باللغة بالقرآن وبفهم القرآن وبفهم الحديث. حياكم الله. حياكم. السلام عليكم. لغتي فيها خلودي، لغتي فيها وجودي، عربي ووري.